Ça va بايو؟ لاباس عليك؟ بخير هو هذا. الله يبارك فيك، ساعة سعيدة. الله يلا بخير. حصل لي الشرف نتعرف عليك اخويا ايوب. الشرف ليا. الله يحفظك، الله يلا ça fait vraiment plaisir اخويا. شفت المحتوى ديالك، متبع داكشي اللي كدير، اللهم بارك. الله يحفظك. ناضي كناضي. ياك، هو حنا جينا لكندا ضروري خصو يكون ناضي، وحنا الحمد لله كملناه بكندي. لا لا ما عليكش، الله يسخر. هاد المثال اللي كنا كنضحكوا به في المغرب، واذا حنا جينا كنطبقوه هنا في كندا. الله يسهل عليك. الحمد لله. ايوا با اكرم، اليوم جيتي معنا باش ت partager l'histoire ديالك، كيفاش جيتي لكندا، ومن بعد فاش جيتي كيفاش لقيتي كندا، كيف جاتك الدعوة فيها، وواش غادي تنصح الناس يجيو لكندا ولا ما يجيوش، وشنو هما العوائق اللي لقيتي. من طبيعة الحال حنا ما وجدنا لا اسئلة لا حتى شي حاجه، هادشي كله غيمشي spontané. Spontané bien sûr. Donc انا نعاود لكم القصة ديالي. قول لنا بعدا منين انت، عرفنا براسك، شحال في عمرك، المهم بعد المعلومات عليك انت. مرحبا. Donc انا اكرم، ولد كازا، زيادة وخلق في كازا، قريت في كازا، après قريت الجامعة ديالي في l'Université Internationale de Casablanca. كازاوي. كازاوي، ولكن الاصل فاسي. Donc oui. تزادتي في فاس ولا تزادتي في كازا؟ لا، تزاديت في كازا، ولكن موالين الدار من فاس. الاصل، يعني الاصل ديالك فاسي. الاصل ديالي فاسي oui، تزاديت كما قلت لك في كازا، وكما اي عائلة في عائلة الحمد لله ميسوره، ما عندناش وما خصناش، فهمتيني، الحمد لله. Donc والديا تقاتلوا معايا، لا انا الاخت ديالي الصغرى ماشي، تقاتلوا معانا وكبرونا الحمد لله. مناسبة يلاه اختي دوزات الباك. شحال بعدا؟ هو مازال ما عطاوش نتائج ان شاء الله. غادي نديروا لكم l'update ديال اختو واش نجحات في les commentaires ان شاء الله. في ان شاء الله على مولانا، ادعيو معاهم والله ينجح الناس الباك كاملين. امين يا ربي فعلا. Donc الحمد لله كما قلت لك قريت في كازا، يعني نشأة وتربية كازاوية 100%. Au début تزاديت انا في المعارف، donc بالنسبة للناس ديال كازا يكونوا عارفين المعارف. Après تحولنا لغاندي. الباك ديالك خديتيه في غاندي؟ الباك ديالي خديته في غاندي. قريتيه في مدارس عموميه ولا؟ لا، انا صراحة قريت في privé. Donc بزاف الناس يقول لك كيليميني كذا، ولكن انا انسان ابن بيئتي، زعما je m'adapte soit مع واحد اللي ولاد التشارك ولا ولاد البرنوصي ولا كذا، كنكون معاهم راني ولد تما، عاوتاني ولاد كاليفورنيا راني ولد تما، فهمتي. كنعرف حيت الحمد لله انا لقاتني الوقت، كما انا عارفني خي ايوب انسان اجتماعي. والله الا هادشي اللي بغيت نقول دابا، حيت ماشي بزاف باش تعرفت عليك، ولكن لاحظت فيك واحد الحاجة، هو انك انت انسان اجتماعي ومتواضع لواحد الدرجة كبيرة. الله يحفظك. يعني ما غاديش تحس به كاع باللي راه من عائلة ميسو، تقدر تقول انا انسان عادي وصافي، كيتلاقى معاك كيضحك معاك كيضحك معاك، ما كاينش مشكل. يعني انا صراحة ما تنفكرش في الفوارق الاجتماعية وكذا. هادو من الاسباب اللي خلاتني اصلا نفكر انني نجي للغربه، كندا، فهمتيني، ولا لكندا. Donc حيت le trajet ديالي ما كانش فيه غير كندا، كانوا d'autres plans. كانت عندك انت شي واحد الصورة عامة، كانت عندك ناوي غير على كندا؟ هي ما كنتش ناوي على كندا. Donc انا صراحة وصلت للباك، خديت الباك ديالي. ملي خديت الباك ديالي كنت déjà مدوز TCF وال IELTS. بلاتي، انت دوزتي هادشي قبل ما تاخذ الباك؟ فاش؟ دوزت الامتحان ديال فرنسا قبل ما تاخذ قبل ما ناخذ الباك. ولكن ما دوزتيش على اساس كندا؟ لا، ما دوزتش على اساس كندا، دوزتي على قبل دولة اخرى. دوزت على شنو هي الدولة؟ على اساس فرنسا. OK. انا نعاود لك دابا. ملي خديت الباك ديالي كنت في اي عائلة مغربية كيكون عندك واحد خالك في l'Europe، بواه تيقول لك اجي فرنسا. شوف راه ولدك مثلا كيدوي مع الوالدة، راه ولدك راه غير une fois يشد الباك مرحبا به عندي في فرنسا. هادو صراحة عندي خوالي بجوج في فرنسا، شي حيا لهم ديما كتشد الباك ما كيبقاش يعقل عليك، ما كيبقى يسولك واش نجحتي واش ما نجحتيش. Donc بصراحة هذه واخا ما غنحتاجوش ملي غادي نطلع، ماشي بالضرورة انه يوفر لي فين نسكن ولا فين بغيتي هذاك ال support في الاول وصافي. ال support familial اللي صراحة انا vraiment هاد الحاجة هادي ما لقيتهاش هنايا في كندا، حيت انا اول واحد من العائلة ديالي مفتتح كندا. في كندا، فهمتيني. Donc من هنا للمستقبل. اي واحد باغي يجي من العائلة لكندا، شكون عندنا في كندا؟ عندنا اكرم. اكرم. اجيو، فين غنمشي؟ عند من غنمشيو؟ عند اكرم نمشي، والحمد لله زعما. donc كيما قلت لك، انا ديك الساعة كانت عندي la France في البال. après ما كتبش، ماشي في الاخر انا ما جبتش النقاط ولا شي حاجه، غير والدي صراحه، حيت انا كنت واحد الانسان كنطير شويه. OK، ماشي داسر ولكن قافز يعني. قافز كان. قاري صواريك. قاري صواريه، وانسان اللي ما اللي حسوا بيا انني الا مشيت للغربه نقدر مثلا نخرج للطريق. تخرج على ال ceinture. نخرج على ال ceinture، واخا انسان عارف اش كندير، والحمد لله ما عمرنا ما تبليت في حياتي كامله، ولكن خصوصا الا مشيتي لاوروبا، مازال الامور مزيره. donc قالوا لي بقى. OK، بقى في المغرب. بقى في المغرب. تانولات الفكرة ديال فرنسا. تانولات الفكره، والحمد لله كانت في المحل ديالها. علاش؟ حيتاش، وهذه نصيحة لاغلبيه الشباب، غنعاود لكم déjà l'histoire à part ديالي، ديال واحد الدري صاحبي يلا خدا الباك وتعرفت عليه هنايا في كندا في شيربروك، وملي خدا الباك وانسان عنده 17 عام، راه جا ما قدرش يتاقلم، ما vraiment ما قدرش يتاقلم مع الجو هنايا في كندا. والقرايه جاتو صعيبة par rapport المغرب، ماشي بحال ملي كتضرب واحد 3 سنين ولا 5 سنين في الجامعة في المغرب، بعدا كتعرف شنو هي الحياة الجامعيه. مش كتجيني شان عاوتاني بيئة جديده. بيئة جديده، وكتنقز من الباك ديال المغرب لكندا و système اخر. هما بعدا راه déjà كيدوزو ال cégep هنايا، خصوصا اللي جيتو لكيبيك كيدوزو ال cégep، donc كيتادابطاو على ال pré-université، عاد كيدخلوا l'université، عاد كيقراو. انت كتجي نيشان كتدخل، ما كتعرفش l'université اش فيها، ما كتعرفش اساتذة كيفاش يتعاملوا. بحال كيجيك ال choc في كيجيك le choc universitaire. انا صراحة ما جانيش هاد le choc ملي جيت لكندا. علاش؟ حيت كنت déjà قريت في المغرب كما قلت لك الجامعة الدولية الدار البيضاء، قريت Bachelor of Business Administration، donc BBA، والحمد لله كانت الامور مزيانه، كان كلشي هو هذاك. من بعد انت خديتي الباك، مشات لك فكرة ديال فرنسا، رجعتي دخلتي l'université في المغرب تما. قريتي 3 ans ديالك. الحمد لله. وديك الساعة ملي هذا ما زعما ما بقيتش كنلوم راسي، ما قلتش علاش ما مشيتش. فرنسا، علاش خوالي خواو بيا وعلاش هذا. لا، à part خوالي، من بعد الهضرة دارت مع الدار، صافي انت مازال صغير، خليك تكبر شويه، تتنضج كما كنقولوا، كيخافوا عليك ومازال مولفينك. ما حاليا ما قلتيش مع راسك باللي ديك الفكرة ديال انه خوالك ما عيطوش ليك كانت ممكن هي خطه ما بين والديك انك ما خصكش تمشي في ديك المرحله؟ صراحة ما عمرش راسي بحال هكا. احسن لك. ماشي ما فكرتش، ما قلتش لا خوالي. خويتها كاع انت وصافي. خويتها وصافي. شوف، الحاجة ملي ما كتكشفش راه ما كتكشفش، ما كتكشفش. ما خاصكش تبقى مضارب معاها، حيت الله سبحانه وتعالى ما كيدير هذيك الحاجة الا هو فيها خير خير. وفيها واحد الحكمه. Donc انا هاد اللحظة هادي صافي قريت في على شي، والحمد لله ملي بقيت زدت نضجت، تعلمت بزاف د الحوايج، غير التفكير ديالي complètement، من انسان اللي طايش، الانسان اللي كيفكر انه يدير مستقبل، انسان كيفكر في les business. كريت الحمد لله بزاف ديال les entreprises، درت bien sûr بطاقة المقاول ديالشي. في المغرب هادشي؟ اه، هادشي في المغرب. صراحة في الاول كنت كنجيب السلعة من الشينوا ال électronique. بديت ماركة ديال الحوايج. Donc كاين فرص في المغرب. كاين فرص في المغرب. شوف، à l'âge de 18 ans بديت هادشي، راه كتلقى راسك انه عرفتي راه غير بواحد 1500 درهم في الاول. باش بديتي؟ باش بديت. مشيت طلبتها من الوالد، الوالد ما شنو هي 1500 درهم، راه ما يقولش لك لا. بطبيعة الحال. فهمتيني؟ واخا كاين الناس اللي غادي تجاوب شي شوية واخا هكا قاصحه، ولكن انا نقول في الحالة ديالك 1500 درهم ماشي شي حاجه. انا نقول لك واحد القضيه، الشيء العائلات المغربية غير يعرفوا ان الدري capable والدري يتقاتلوا معاه. راه يتقاتلوا معاه، حيتاش ملي غيعرفك انك غتاخذ من عنده الفلوس وغتمشي تضيعهم، علاش يعطيك فلوس؟ بطبيعة الحال. ما غيعرفك انك كتمشي تضيعهم. ولكن الحمد لله كنت في حسن الظن وفي حسن الثقة ديالهم. ملي خديت الفلوس مشيت روجتهم، وباش تعرفوا الوالدين شحال مزيانين وشحال حنا عزاز عليهم وكبار في عينهم، ملي الحمد لله غير في un mois et demi قديت انني ندور الصرف ودخلت وترجع لهم. ودخلتها بواحد triple ولا ليكم، انه الحمد لله كنت في حسن الظن ديال الوالدين. وجيت ورديت الامانة للوالد، 1500. 1500 درهم اللي عطاوك النهار اللي الاول. عطاوني نهار الاول. وباش كتعرفوا ان الوالدين راه كيبغيو المصلحة ديال ولادهم وكذا، يعني سير ولدي الله يسهل كنتي عليك. غلط، خديتي 1500 درهم مشيتي تدبر على السلعه. لحد الساعة باقي ما جاتكش الفكرة ديال كندا نهائيا؟ لا، انا مازال، انا راه نقول لك انا مازال عندي 18 عام. حياتك ما وقفتيها؟ لا، حياتي ما وقفتهاش. زعما انا كنقول لك هذيك الساعة تحولات لي المسار، خصوصا ملي دخلت نقرا ب l'anglais. انا كنت نقرا ب l'anglais، درت BBA، donc ديك الساعة وليت ولا عندي توجه ال US. انجليزي. انجليزي عامه. فهمتي؟ ديك الساعة وليت كنشوف ال business، كتدخل كتقرا ال marketing، entrepreneurship، كتقرا دوك المواد. والله الا صراحة تحول لي التفكير ديالي من واحد الانسان اللي كنت كنبغي نمشي نسهر، كنت كنمشي ندير بزاف ديال الحوايج اللي لا علاقة لي صراحة ديال الشباب. مراهق، اي مراهق مغربي. كيبغي يجرب. كيبغي ينشط، فهمتي؟ واخا ما مبلي ما والو الحمد لله، ولكن في اطار غتبغي انك تمشي دوز واحد داكشي، فهمتي؟ غتبغي تمشي تسهر في الليل، غتبغي تجرب تخرج مع تشوف داك صحابك. العالم. تمشي للبيار. بعدا البيار كنت كنسكن فيه، راه كل نهار كتلقاني في بيار. انا خارج من الجامعة كنمشي للبيار، خارج من المدرسة كنمشي للبيار. كتعيش ديك اللحظة ديال خاصك تدخل بكري، انت كتقول مع راسك لا، انا ما كنتش كندخل بكري، انا اصلا انت 12 الليل، فهمتي؟ وديك الساعة وانا كنت motard. انا راه à l'âge de 11 ans شراو لي الدار اول موطور. OK، تبارك الله. donc وهذيك الساعة عرفتي باش يشريو لك داركم موطور، وشنا هي الحجه؟ هي انني غنولي نوصل اختي للمدرسه. كيجينا ال transport مع 6 الصباح. هذه à l'âge de 11. À l'âge de 11 ans. دابا واحد à l'âge de 11 ans كيقول له انا à l'âge de 11 كنبيع الميكا في السوق. تخيلها. المهم هذه ماشي قصتي، هذه قصتك انت، mais غير غير زعما comme جبتها الفرصه. ونشرح لك هذه القضية دابا ديال ال business. الحمد لله انا با سيدي كان الحاج براد الله يذكره بخير، كان كيبيع الثوب في درب عمر. Un marchand. Mais هو فاسي في. هو فاسي الحاج براده. تبارك الله. فهمتيني؟ كيبيع الثوب، وطلعوا راه الوالدة تزادت في كازا، الوالد هو تزاد في هذا في وجده، فهمتيني؟ واخا الاصل ديال فاس، كل واحد فين فين لاحتو. فين لاحتو القنش. لا، جدي ديال الوالد مشى للتجارة حيت كان ديك الساعة الحدود محلولة مع الجزائر. تحية الاخوان ديالنا الجزائر. ديك الساعة انا خديت هادشي ديال التجارة من عند جدودي صراحه. يعني كبرتي بحال كبرتي بواحد البيئة كي اصلا هما كيتاجروا. اه، كنت كنمشي ملي كنت صغير، كنت كنمشي مع با سيدي ديال درب عمر، كتشوف الثوب كيفاش كيتباع، كنجلس نشد معاه la caisse. انا داك كيف المعاملة ديالو كيف مع الناس، المعاملة. كيفاش كيبيع، كيفاش كيشري. وهذا الشيء رباش فيا صراحة هاد ال mentalité ديال ال business. شنو كنت كندير؟ تخيل معايا، انا هذيك الوقيته ملي شراو لي الدار موطور، كان اول عام ديالي غادي نفكر ندير انني شي لعيبه. اول حاجة درتها صراحة هي في عاشوره مشيت هزيت موطوري، مشيت لدرب عمر، خديت القنبول، الكاخات ديال القنبول. هادشي ما فجرتيهمش، غير عاودتي لا. البيع فيهم. عاودت فيهم البيع، ولكن ولكن انا j'étais malin، كنت ذكي صراحه، ما مشيتش بعتهم الدراري الصغار. للدراري الصغار ولا الدراري صحابي في المدرسه، ولا واخا انا كنت كنقرا في privé. شنو كنت كندير؟ كنت كنمشي للمدارس les missions. المدارس اللي انا مثلا غادي نمشي عنده وما عارفش الثمن ديال ديك البواطه ديال القنبول بشحال دايره. مثلا انا شاريها ب 7 دراهم، تنبيعها ليه ب 30 درهم. كتاخذ الربح ديالها تقريبا في فهمتي؟ وانا باقي صغير، ولكن كتشوف عندك هاد الفكرة هادي. كتشوف هنا ديك ال mentalité كيفاش انا multiplier الرباح، وقلت والو غنتقاتل وغادي وغادي نجيب. والحمد لله كانت عندي واحد الشكاره خديتها من ديكاتلون عامرة بالقنبول، ولكن البوليس وداك الشيء خاصك تهرب، فهمتي؟ صراحة حيت المدارس ال missions كيكون خصوصا اللي في المغرب، الناس غيكونوا عارفين lycée Lyautey ولا Louis Bertrand، هذا كيكون ديما حاطين حداهم البوليس. على ود اللعيبة. على ود الامان ديال المواطنين اللي التلاميذ. كيقراو. حيت كيكونوا des Français، كيكونوا des Franco-Marocains. كيقراو تما. كيقراو تما. donc هاد القضية هادي صراحة دازت expérience زوينه. après جا la même année، تخيل جا العيد الكبير، شنو درت؟ شنو l'idée اللي طاحت عليه؟ طاحت عليا هو انني غادي نمشي عند الحداد وغادي نجيب شوايه، غنصايب شوايه ونشوي انا ولاد الدرب، غنخدم معايا ولاد الدرب صغار والكبار، وانا داير une banane وغادي نشويو الريوسه والكرعين. ديال الجيران. ديال الجيران والحومه وكل شيء. وانا كنت ساكن في Beauséjour، donc واحد الحي اللي شوية راقي. لا، هذه العقلية ديال business تاع الطفوله. business ديال الطفوله. كبير كتشوي، في واحد الوقيته كتبيع سليلو قدام الدار. Bien sûr، في رمضان عاوتاني الليمون و l'avocat. العصير. العصير، donc تبارك الله. الحمد لله بقيت غادي بحال هكذا بحال هكذا بحال هكذا، حتى كيما قلت لك راه وصلت للباك وشديت الباك ودخلت l'université. Après قلت التجارة مع شناهو، après تشواركا، après المهم غادي زعما وتن développer الحمد لله في الافاق ديالي. هذه دابا القصة ديال الطفوله. هذه القصة ديال الطفوله. عرفنا دابا انت ملي شديت la licence ديالك. انا ملي شديت la licence ديالي، تخيل معايا دابا قبل ما نشد la licence ديالي، هذاك العام اللي غناخذ فيه la licence اشنو طرا في ال deuxième année؟ صراحة قبل ما نشد la licence نعاود لك واحد هذه في اطار les business وكذا. كنت في ال deuxième année ديالي تعرفت على شركة Forever. عرفتها Forever. شركة Forever aloe vera، هذا ماشي اشهار ولكن expérience اللي زوينه. ملي دخلت، غير هو le groupe اللي كنت معاه ما كانش هو هذاك. التسويق الشبكي ولا التسويق الهرمي؟ الشبكي ولا الهرمي، ولكن ال groupe اللي كنت معاه هي، شوف، انا قاري قريت على Forever، ما هي ماشي تسويق هرمي ولا شبكاتي ولا هذا كما كيدعي بزاف ديال الناس. غير هما في المغرب شوهوا لها السمعة ديالها، حيت بنادم كاين بزاف ديال بنادم كينصب بسميتها. فهمتك. دخلت معاهم، كانت expérience زوينة اللي زادت حفزاتني وطلعت لي les capacités ديالي في الاقناع. في البيع. في البيع المباشر خصوصا. وت maximiser les ventes. Maximiser les ventes، وكيكون واحد le stress باش تقيد معاك بنادم، كيفاش دابا غتقنع هذاك يحط واحد le montant ديال 3500 باش يبدا معاك نتايا. راه ماشي ساهله. مش ساهلة. وخاصك دوي ب des techniques، المهم كانوا des scripts وكانوا بزاف ديال الحوايج اللي تعلمتهم. ديك الساعة هادي دازت الصراحه، بقيت معاهم واحد العام، après طراو شي مشاكل وخرجت بسبب داك le groupe كيما قلت لك. من العام اللي وصلت لي فيه la licence، deuxième semestre، طرحوا لي deux opportunités. ديال الخدمه؟ لا، ماشي ديال الخدمه. ديال السفر. OK، تسافر قرايه ولا غير تسافر؟ نسافر ولكن فيها منفعه، زعما ماشي غير نسافر باش نسافر. OK، بحال غدير سميتو سفر جمعوي ولا تطوعي ولا شي تطوع. حاجة بحال هكا. Exactement. انا السفرية الاولى قرايه، السفرية الاولى على اساس غنكمل الماستر ديالي في ميريكان. Donc السفرية الاولى عطاتني غنمشي لميريكان، ل Ohio State، لسينسيناي. ما كانوش منح؟ لا، ما كان منح، ما كان والو. وهادو كيفاش لقيتيهم؟ كتلقاو في المدرسة هادو. من OK، Partnership. المدرسة ديالك. هذه دابا المدرسة دايرة collaboration مع المدرسة في ميريكان. Donc الطلبة اللي كيقراو في المدرسة اللي انا كنت فيها عندهم الحق يمشيو يكملوا في ديك l'université بواحد الثمن اللي ناقص. مبلغ معين. مبلغ معين، mais كيبقى كيكون غالي. تخفيض، OK. شوف، كيكون تخفيض وكاين كيبقى غالي. ميريكان طبعا غتمشي بالدولار. غتمشي بالدولار، ما غتمشيش بالدرهم، tout à fait. Donc ديك الساعة انا ت inscrit، عمرت l'inscription ديالي، صراحة واحد شهرين وجات لي l'admission انني نقدر نمشي ندوز summer program. هذاك le summer program علاش كيصلح؟ باش كتاخذ l'expérience américaine اول حاجه. ثاني حاجة انه هذيك la certificat اللي كتاخذ كتخولك انك ت entamer معاهم الماستر، بحال اللي قلتي. هذيك الشهر ونص اللي بقيت تماك كانوا مواد تكميليه لل bachelor ديالك. باش تتاهلك انك تدخل ديك الساعة للماستر. بحال اللي قلتي. بحال نقول هذاك ال cégep ديال هنايا كيبداو يتيستوك على ما تولف عاد باش هي وبحال داك الشيء، وعاوتاني كيكملوك، راه كاين شي حوايج اللي ما قريتهمش في المغرب. كيزيدوهم. وكنلقاوهم هما قراوهم هنا في ميريكان، donc خصك تكمل المواد. Donc صراحة قريت واحد اربعة المواد في هذوك شهر ونص، كانوا accélérés bien sûr، راه كل سيمانه. Donc انت مشيتي لامريكان؟ مشيت لميريكان. زين. هادشي عشان نعاود لك العام اللي فات، ما بين شهر 6 وشهر 7. OK، بارك الله. Donc الحمد لله ملي مشيت لميريكان اش طرا ليا؟ جاني واحد le choc، خصوصا اول مرة غتمشي لميريكان. اول مرة غتسافر واقيلا على المغرب كاع. اول مرة غتخرج على المغرب. Exactement. Donc ديك الساعة تالف وكتعتمد على راسك، راك عارف اول مرة كتمشي للغربه كدير une banane فيها passeport، ديما خارج داك شوية ال passeport، ال cash. كتقول غيوقفوا لي البوليس غنجبد لهم passeport ولا وكتكون خارج وعلى اقل حاجة كتنكر، كتقول غير دوك المغرب. صح. هذه هي العقلية ديال اللي خرجت بها اول مره، وصراحة ماشي غير انا، كاع الناس تقريبا اللي تلاقيت معاهم سواء هنا في كندا ولا في السفريات ديالي. هذا الشيء جابوه لنا الناس اللي عايشين في اوروبا. هما اللي عندهم هذه القضيه. هاد العقلية. ديال هكا كيرجعوا رجعوا oui. كيجيو للمغرب كيبقاو يعاودوا هذا ال dialecte هذا على شتي اوروبا كذا، صافي. donc حنا ولات عندنا بلي راه حتى امريكان وكندا راه واحد جوج ثلاثه غيردوك. وهي هاد القضيه راه صراحه ما كايناش. شوف، إلا ما درتيش علاش ديرش ما غيوصلك علاش. حد. شوف، ما ديرش ما تخافش. ما غيوصلك حتى شي حد. donc هنايا ملي مشيت انا للميريكان، تخيل معايا، صراحه عشت واحد الحياه زوينه، هذيك الحياه اللي كنت كنتفرج فيها نتفليكس كدا. حياه امريكانيه. حياه امريكانيان lifestyle امريكان زوين. dream، ها. American dream. تقامت عليا ديك الرحله ب 2 مليون. 2 مليون. مغربية. يعني 20,000 درهم. 20,000 درهم كتخلص. طياره بكل شيء؟ لا، ماشي بالطياره. بلا لا، طيارة. هذه بلا طياره، هذه فيها القرايه وال campus. ولكن ضروري اللي بغى يستافد من هذه اللعيبه خاصو يكون قرا في المدرسه. في هذيك المدرسه exactement. المدرسه اللي قريتي فيها انت كانت gratuite ولا كانت بالفلوس؟ لا، كانت بالفلوس، كانت université privée. ça marche، OK. فهمتيني، راه déjà كنا كنخلصوا 8 مليون في العام. اللهم بارك. كانت اغلى filière في المدرسه. علاش؟ حيت كتقرا ب l'anglais. اللهم حيت les filières الاخرين كيقراو كيقراو français. français. OK. واللي كيقراو français كانوا كيخلصوها خمسه. Donc انت كتقرا ب l'anglais كاين شوف. 3 مليون تاع اللغه. اه، غير تاع اللغه دايره la différence. بحال اللي قلتي اخوين وياها في كازا. فهمتك. اخوين عندهم تقريبا، ماشي تقريبا، ولكن كاع les filières ب l'anglais. المدرسه ديالي les filières كاملين français، وهاد la filière زادوها. صراحه كنت انا ثاني promotion غتخرج من ديك المدرسه في هاد la filière. هي هذيك. ملي مشيت صراحه الميريكان عجبني الحال، ولكن كانوا des inconvénients. ديك الساعه بديت كنفكر في الوراق. هادشي انا في الاول ما كنتش كنفكر فيه، انا ما نفكرش في الجنسيه وهذا، ولكن انا ملي جربت السفر، خصوصا انه ملي مشيت ناخذ الفيزا ديالي من كازا ديال الميريكان. ديال الميريكان، ولقيت فيها انه خصك تسنى واحد الوقت. انا ما تعطلتش. عاد باش علاش؟ تسافر. عاد باش تسافر وطلع وهبط وديروا معاك interview وهذا. ملي بديت نفكر علاش، بديت كنبحث في هاد الامور. Donc عرفت بان الجنسيه ديال الدوله الامريكانيه ماشي هي الجنسيه ديال الدوله المغربيه. هادشي صراحه انا كنت غافل عليه. ماشي دابا، ماشي كنت اللي كنتي غافل عليه، راه دابا كاع الناس تقريبا اللي كتبدا تفكر في الهجره ما كيكونوش عارف الوراق، كيفكر بغا يجي. بغا يجي. ولكن مورا ما غيجي ما عندوش كاع هو شنو هما Exactement. النتائج وكيفاش غي تا تيجي لهنا عاد كيقول الله. انا جيت وكيبدا عاوتاني واحد السباق. Stress آخر. سباق اخر، stress وسباق اخر. سباق اخر. Donc ملي مشيت انا شنو اللي ما عجبنيش في امريكان؟ ما كاينش الامان. دي اول حاجه وكنركز عليها، الامان ما كاينش، خصوصا في الولايه اللي كنت فيها انا في الاوهايو. كتخرج من Kroger، Kroger بحال اللي قلتي ماكسي هنايا عندنا في كندا ولا بحال Supermarché. Supermarché. وملي كنخرج منه، تخيل شنو كيطرى ليا، كنلقى واحد ال black woman رجعت اللور مثلا ضربات white woman وكيتناقروا. ماشي هذاك الناس اللي كيخليو مثلا كيقولوا غنقيدوا كوستا وصافي، هما كيبداو يتناتفوا كيبداو يغوشوا. تما في ميريكان. اه، في ميريكان. وهذه كتعيط لولادها، ولدها مثلا كنلقى في شي عصابه كيجيب صحابو بالفراده، الاخر كتعيط لولدها ولا راجلها ولا كيجيب عاوتاني صحابو بالفراده، وكتلقاهم جايين ومضاربين. وشنو كيطرا؟ كيجيو ست طوموبيلات ديال البوليس وهليكوبتر. على قبل هادشي باش ما عاوتاني السلاح وهذا، حيت السلاح في ميريكان légal. Légal بطبيعه الحال. عرفتي كتشوف هاد المناظر هادو خي ايوب، وماشي مره ولا جوج. كتقول اش داني انا لهاد الشيء كاع اخويا؟ راه انا جاي باغي نقرا نصدق ميت وميت غا بين البينات. غابي، خصوصا انني واحد كان عندي دري صديق ديالي في المغرب، وكان عاود لي ان ال colocataire ديالو هو قبل ما يدخل الجامعه كان كيقرا في اوكرانيا، قبل ما يجي لهذا قتلوا ليه صاحبه في une boîte اوكرانيا، راك عارف. قدامه. اه، قدامه قتلوا ليه صاحبه، وملي سمعها والديه دابا رجع للمغرب، حيت باش يعني مضيع عليهم ولدهم وحاطين عليه زبابل ديال الفلوس في اوكرانيا باش يقرا مثلا الطب وغيرجع وهادي. Donc دابا رجع ولدي، بقينا باغيين نقرا الا والو. لا والو. هي انت ترجع على خير. مشاكل اصاحبي. Donc انا دويت لكم على الامان، هذه اول حاجه اللي لقيتها ما بين امريكا. امريكان وكندا. ما عجبتكش الامان هنا، بديتي كتفكر كتقول امان والوراق على ما اعتقد، حيت شوف، الوراق في امريكا انا صعب. ندوز لك، كاين ثلاثه الحوايج ولا اربعه الحوايج اللي صراحه خلوني نسويتشي من أمريكا. نبدل الراي ديالي. ثاني حاجه résidence. امريكان ما كيعطوكش، ملي كتشد الدبلوم ديالك ما كيعطوكش résidence. علاش؟ حيت هما في الاول تيعطوك فيزا 5 سنين ديال 10 سنين. انا ما عمري في حياتي ما شديت فيزا عطاوني فيزا فيها 5 سنين. ما عرفتش شنو هي امريكان وعاطينك 5 سنين في 5 الفيزا. سنين. علاش؟ حيت هما. عارفين انه انت ملي غتجي تقرا وغتشد الدبلوم ديالك ما يبقاوش يعطوك ال résidence وكذا، الا صحابي ال green card. green card راه اصلا هذيك هي ال résidence. هذيك هي ال résidence. انت شنو كيديروا لك؟ كتجي après عندك جوج حلول، هادشي عرفت واش تماك، soit تجوج 5 سنين والمراة ديالك هي اللي كتسبونسوريك، soit انك تخدم مع شي شركه، ماشي تبقى تبدل شركة لشركه، خصك تخدم مع شركه، بحال قلتي un permis travail fermé. fermé، تبقى مع نفس الشركه. مع نفس الشركة 5 سنين، وهذيك الشركة هي اللي كتسبونسوريزي لك ال dossier ديال الهجره. بحال شي واحد كياكل العدس كل نهار، ما يمكنش اصاحبي، والله ما يمكن. راه كتكون obligé تبقى معاهم. علاش؟ هذيك 5 سنين ملي كتبقى مع ديك الشركه، بحال ديك الشركة اللي كتثيق فيك هي اللي كتمولك ديك 5 سنين كاملة باش تاخذ الجنسية نيشان. ما كايناش résidence، كاينه الجنسية نيشان. ما بلانش. ما بلانش. ما بلانش. حنا تنبقاو مع الشركه، انا عام ونص ديال ال work permit، كتحس براسك صافي. تقهرتي. اه صافي، غتسالي. خصوصا الا كانت شي خدمة مشيات. خصوصا الا كنتي بحال دابا جايب شي خدمة كما قلتي فيها تماره. تماره. ولا فيها الضغط بزاف، ولا غير ال management ديالها ما مقاداش، راه كتمرض اصاحبي نفسيا. donc العامل الثالث هو الفلوس. غالية بزاف. غالية بزاف، 45 مليون لا اللي كانت تقام الماستر في امريكا. ما خلصتيهاش انت؟ لا ما خلصت، انا قريت هذاك ال summer program والحمد لله خديت ال certificat ديالي. ورجعتي بحالك للمغرب. المهم انا جايك الهضره، ديك الساعة سمعت 45 مليون وما داخل فيها لا campus لا ماكل. قطعتها غير المدرسه. غير المدرسه. ترجع للمغرب غدير بها business واعر. واعر. وتخيل معايا ان 45 مليون عندك ماستر في عام، legally في القانون الامريكي ولا في القانون الكندي، ملي كتقرا شي ديبلوم في عام ما عندكش حق تخدم اخي. Donc عندك ماستر ولا غتقرا شي diplôme، certificat فيها غير عام، ما عندكش الحق تخدم، القانون الكندي والقانون الامريكي. هنا normalement على ما اعتقد عندك الحق تخدم الا كان غير ما خصهاش تكون قل من 6 شهور، الا عندك اكثر من 6 شهور. انا حيت من بعد سولت. لحد قل من 6 شهور كيكون عندك غير الفيزا، ممكن تقرا غير فيزا سياحه، ما تحتاجش study permit. mais اي حاجة كتخرج لك فيها study permit كيكون عندك الحق في ال permis de travail. mais حاليا mais عاوتاني كاين بزاف ديال restrictions كيداروا، القوانين كيتبدلوا بزاف، ما كتعرفش شنو. donc انا ملي سمعت هاد القضية ديال انني ما عنديش الحق نخدم، حيت انا نقرا غير عام، ومالين الدار ما يمكنش نحط عليهم واحد الضغط كامل. وملي سولت على ال campus، 5 مليون في session. 5 مليون في session. يعني session هي كل 3 شهور. 4 شهور. كل 4 شهور. 3 شهور ونص، 4 شهور. يعني في العام تحت 15 مليون زائد 45 مليون اللي هي 60 مليون. مليون. اللهم بارك. عاد زيد لا شري شي حوايج. هادشي في العام. هادشي في عام. خص يكون الاب ديالك مليونير باش تقدر تقرا. فهمتيني؟ لا شوف، انا باش نشرح لك واحد القضيه، مالين الدار قالوا لي نضحيو معاك، ماشي مشكل. ولكن انا ملي دورت في بالي ما راه الا ضحاو معاك في هذا ال montant هذا، عارف راسك راك راك ماشي عزيز، راك انت هو. لا، خنقتيهم بعدا، راك وضعتيهم under pressure، واحد الضغط اللي هو كبير بزاف باش يخرجوا لك هذاك ال montant. Exactement. الا كانوا هاد الناس vraiment des milliardaires وكتجيهم 45 مليون بحال شي salaire في الشهر. ماشي ملياردير ولكن راك خنقتيهم. شوف، كما قلت لك في الاول، ما عندناش وما خصناش، donc donc غتكون وضعتيهم. donc كانوا des économies ملي كنا صغار. ماشي هذوك les économies يضحيو معاك الابعد. تبارك الله. الحمد لله. هاد القضية هادي، فكرت في هاد العوامل كاملين، قلت ماشي مشكل، خليني نمشي في حالاتي. صراحة تقدر توقف الفيديو. خصنا نوقفوهم بجوج. ماشي مشكل، غير دوي، في الاخر غنحيدوهم. الو خي علي، ساليتو مازال؟ اها. شنو هو ديالها؟ ماشي مشكل، انا نرجع، ولا بغيت نلعب راه ناخذو من عندها، ماشي مشكل. الله يحفظك. donc انا كما قلت لك اخي ايوب، شفت هاد العوامل هادو كاملة صراحه، وبان لي ان هاد العوامل هادو ما مسلكينيش وغنصبر بزاف وبزاف العيبات، خصوصا ان تبدلات لي la mentalité، وليت باغي نسافر، وليت باغي نشوف العالم، وليت كنفكر ندير des business حول العالم ان شاء الله، ولا عندي هوس بالسفر. بسبب هذيك الخرجه الامريكية. بسبب هذيك الاولى، وكانت automatiquement programmée وراها، حيت ملي جاتني، علاش قلت لك انا جاوني deux opportunités في دقه انني نكتشف العالم في المدرسة نيت. شهرين ورا هذيك l'opportunité ديال ميريكان، قبل ملي postulé ت ليها والحمد لله ت accepté ت، بحال قلتي شهر 1، شهر 3 جاوبوني. في شهر 3 جات واحد الجمعية ديال AIESEC. الجمعية ديال AIESEC راه جمعية عالميه، كاين المقر ديالها الرئيسي كاين هنا في تورونتو في كندا، وكاينه حول العالم. هاد الجمعيه؟ جمعية هذه une organisation non profitable. Donc ما عندهمش مع ربح مادي. ربح مادي، ولكن عندهم الفروع ديالهم في العالم كامل، وهذوك الفروع شكون خدام فيهم؟ خدام فيهم des étudiants، وهذوك les étudiants ما تيخلصوش، غير bénévoles. متطوعين. متطوعين. هما ديك les étudiants خدامين صراحة مع ديك الشركة غير باش ياخذوا des certificats ديال ال bénévolat. فهمتك. انا جاو داروا عندنا واحد stand في المدرسه، جيش هذا، شكون كنلقى فيها؟ كنلقى فيها عماد ومعاد ولا دربنا. خدامين حتى هما des bénévoles. مع الفرع ديال المغرب؟ مع الفرع ديال المغرب، الفرع ديال كازا بالضبط، حيت كاين حتى في المغرب، كاين كازا، مراكش. كنلقى ومنسقين مع بعضياتهم، groupات واتساب وداك الشيء. Donc كاين تنظيم. هنايا سولتهم انا بباب الفضول، قلت لهم: واش الدراري ça va، لاباس عليكم؟ شنو هذا الشيء هذا وشنو؟ انا من هذاك باب الفضول صدقت غادي نمشي للهند. باش تقرا عاوتاني في الهند؟ لا، باش غادي نمشي نجرب du volontariat، bénévolat. وصراحة عجبتني l'idée. علاش؟ حيت الجمعية كت offrir لك l'accommodation، كيعطوك فين غتسكن وكيعطوك الماكله، كيبقى لك لك كتمشي عا خاصك غير الطيارة ديالك ولا بغيتي تشري الحوايج وبغيتي ولا شي تشري حاجه، واش حاجة باش argent de poche. وانا طرحوا لي بزاف ديال، وخاصك دوز bien sûr entretien، راه هادشي راه sélectif، راه ماشي اجي وغتمشي. لا، من طبيعة الحال. قلت لهم شنو هما الفرص اللي كاينه، قال لي البرازيل، الهند، l'Égypte، كوستاريكا، كولومبيا، المهم اي دولة في العالم. تقدر تمشي. الا l'Europe، حيدوا لهم l'Europe وكندا بالنسبة للمغرب، ولكن كنتي في كندا وبغيت تمشي l'Europe ممكن. عادي. علاش؟ كان طرا واحد المشكل، دار واحد المغربي صراحة مشى l'Europe، وهما كتعطيهم واحد ال fees، كتخلص دوك ال fees 2000 درهم في كل رحله غتمشي، 2000 درهم، ولكن هي المرة الاولى، المرة الثانية كتولي 1000 درهم مثلا، وغادي كيقصوا كيقصوا لك. حيت كتولي بحال اللي قلت ديما كتمشي معاهم. بحال الاشتراك وصافي. هي بحال الاشتراك. هذاك الدري شنو مشى دار فيديو في يوتيوب، قال لهم ها كيفاش تحرقوا لاوروبا. 2000 درهم. ما وكاين صراحة راه تنوريه لك من بعد. مشى مع الجمعية ودارت boom في المغرب. مشى مع AIESEC، حيت AIESEC حرضهم. بحال اللي حرقهم، وما يقطعوا في le site ديالهم ديال المغرب، قطعوا l'Europe وكندا وامريكا. Donc انا ما باش يفكر علاش هما في اي فيزا حول العالم كاينه واحد البلاصة في les visas ديال AIESEC، راه الا دخلتي حتى الفيزا ديال كندا كاينه واحد la partie واش انت جاي مع AIESEC. فهمتك. واحد ال power عند هاد la société، عندها power كبيره. power كبيره. Donc الفيزا العالم كاملين، الا قلتي لهم انا غادي مع AIESEC كتخرج لك الفيزا sur place. هنايا ملي عطاوني الوراق ديالي مشيت دفعت الفيزا ديال الهند، خرجت ليا، عطاوني الفيزا ديالي. Donc هنايا لقيت راسي خديت فيزا امريكان وفيزا الهند. بجوجهم؟ بجوجهم. سافرت الميريكان كما قلت لكم، قريت le séjour ديالي. شنو درت ما بين الميريكان والهند؟ نهار جيت رجعتي للمغرب؟ جيت فيه المغرب. بدلتي حيت شوف حوايجك. الطيارة غالية الا خديتيها من الميريكان للهند. انا عاد فهمت الهنود وعلاش كيجيو الميريكان وما كيمشيوش لبلادهم على 4 سنين، 5 سنين. حيت غالي. حيت غالية بزاف. 2300 يمكن. 2300، 2500، كيوصلوا شي مبالغ اخويا ايوب اللي بزاف. خياليه. Alors que قطعتها من المغرب اللي تماك، كان عندي l'escale في l'Égypte غير ب 1000 دولار، غير بمليون. يعني aller retour. 1500 دولار كندا. كندي aller retour. هنايا رجعت للمغرب، عطيت لموالين الدار les cadeaux وداك الشيء، bien sûr واخا مشيت. جاي من امريكان. جاي من امريكان، راه كتسمع الدار او تمشي لامريكان هادي. ديك الساعة عطيتهم les cadeaux اللي بغاو وداك الشيء كامل اللي احتاجوا. الغد ليه عندي طيارة للهند عاوتاني. الهند مشيت قريت الحمد لله في واحد l'association. هذه اول تجربه ديالي غنقري، تخيل معايا مشيتي وقريتي تلاميذ صغار هنود في واحد الجمعية NGO. Bien sûr كتقريهم، انا درت معاهم صراحة واحد deal انني كنت كنقريهم l'anglais وهما كيعلموني الهنديه. تعلمتي دابا الهنديه؟ شويه. قول لنا شي جمله. ايوا، मेरा नाम اكرم. سميتي. ماشي اكرم، فهمتيني. Donc هنايا تعلم شي كلمات صراحه. دابا ملي كيكونوا داويين الهنود، وانا دابا ملي باش نشرح لك علاش اختاريت الهند على الدول الاخرين، انا كنت ملي كنت صغير fan ديال بوليوود وشاروخ خان. السينما الهندية. السينما وتاج محل وداك الشيء وديك الثقافة الهندية تربات فينا حنا هاد la génération. الصغر. وقلت ملي طرحت الهند، قلت غادي نمشي غنحقق واحد الحلم بعدا، هيا غنحقق ميريكان او ميريكان وغنحقق والهند. الهند. donc وفي عام واحد، تخيل معايا، في هذيك الوقيته ملي مشيت لميريكان وتسويشه ديال plan لكندا، عيطت لمالين الدار، قلت لهم راني غادي، سولتهم وقال لي كندا انها راه احسن وارخص وهادي. donc automatiquement دويت مع واحد ال bureau d'immigration، قادوا لي الاوراق ديالي، l'admission ديالي دغيا الحمد لله. من امريكان هادشي؟ هادشي من امريكان. واخا، دابا غنرجعوا عاوتاني، نرجعوا للامريكان. نرجعوا لامريكان. نبداو القصة ديال كندا، كيفاش جات؟ واش شي واحد اللي نصحك ولا غير جالس انت قال لك راسك؟ لا، انا ملي كنت في المغرب فكرت في كندا. مشيت لامريكان وقلت الامريكان ما صدقاتش نمشي لكندا. هذه كانت في الاول، ولكن vraiment ملي مشيت ولقيت هاد العوامل وهاد الصعوبات قلت كندا. OK، يعني وتلاقيت مع استاذ فرنساوي متزوج مغربيه، جا الحمد لله رحب بينا ديك le séjour ديالو، كان كيقرينا في واحد المادة وعرض علينا للدار. تما في ميريكان؟ كنا واحد ال groupe ديال une quinzaine de personnes جايين من نفس الجامعه. كلنا مغاربة وكذا، وزائد كانوا معنا تايوانيين، كانوا معنا des Égyptiens. مخلطين. اه. donc هنا انت ملي مشيتي للميريكان بعد ذاك le choc لقيتي بان الورق صعب، قررتي انك تجي كندا تقرا في كندا. Exactement. واش دخلتي انت كتقلب على مدارس راسك ولا كيفاش حتى لقيتي المدرسه؟ صراحة تبروبوزات عليا من عند ال bureau. donc مشيتي قلبتي على مكتب هو اللي تكلف لك؟ اه، هو اللي تكلف ليا. شحال تكلف لك هذا المكتب؟ حيت انا ما كنتش مسالي نقرا بزاف. شحال تكلف لك هذا المكتب؟ راه من 20 حتى ل 25. اللي حسب عليك المكتب؟ اه. غير باش يقلب لك على المدرسه؟ لا، المدرسة والفيزا وكلشي. باش يدير لك procédure كامله؟ ال procédure كامله، oui. يعني تقريبا واحد 3500 دولار. بحال هكذاك. OK. والمدرسة انت جيتي قريتي ماستر؟ جيت قريت master maîtrise. شحال كلفاتك هاد ال maîtrise 30000 دولار. في عامين؟ في عامين. واش لا، ماشي في عامين، حيت علاش؟ كيعطوك مواد تحضيريه. لا، الفلوس 30000 دولار في عامين؟ هي ولا في كل عام كتخلص 30000 دولار؟ لا، في العامين غتجيك 40000 دولار. في عامين؟ في عامين. دابا الحاجة اللي غادي يبغيو يفهموا بزاف ديال الناس، واش انت خلصتي 40000 دولار كامل؟ لا، ما خلصتهاش كامله، لا لا. شحال كتخلص في الاول؟ لا، شحال خلصت في الاول، بلوكيت الفلوس هنا قبل ما نجي. شحال بلوكيتي هنا في كندا؟ بلوكيت 10000 دولار ديال المعيشه. زائد انا صيفط المدرسة 10000 دولار، هي 20000 دولار. OK، donc انت ما خلصتيش العام كله؟ لا، ما خلصتي غير واحد session. session. session ب 7000 دولار. خلصتي يعني 7000 دولار اللي خلصتي. اه، خلصت 7000. وبلوكيتي 10000 دولار هنا. اه، ولكن انا سبقت المدرسة 10000 دولار، بقات واحد 3000 دولار la session جاية. OK، فهمتيني؟ يعني انت mais اللي ما عندوش يقدر يخلص غير la session الاولى؟ يقدر يخلص la session الاولى، يضمن المهم وبلوكيتي 10000 دولار هنا. واش احتاجيتي مثلا شي حد يضمنك عاوتاني في compte bancaire ديالو؟ مالين دارت اصلا. لا، واش انت حطيت الوراق ديالهم ولا لا؟ si، حطيت الوراقين ديالو. ما نقول لك علاش، حيت permis d'études انا ما درتش EV، ما درتش electronic visa. ال permis d'études خصو garant، خصو كلشي، donc بحال اللي راه واخا عندي فيزا امريكان، وصراحة هذا غلط درتو. علاش؟ علاش؟ حتى جيت لكندا عاد قلت، وملي عرفت القوانين وعرفت بزاف د الحوايج وتلاقيت مع ناس، قلت كون غير درت visa électronique من امريكان ومشيت قضيت le séjour ديالي في الهند ورجعت لكندا وجيت لكندا، حيت وراها الهند ملي رجعت للمغرب خدات لي سيمانه. كنت اصلا هذاك النهار اللي جيت فيه للمغرب طلعت للرباط، ما نعست ما والو صراحه. حطاتني طيارة في الليل، الصباح راني في الرباط كندير ال biométrie. باش درتي، OK، كان من normalement في ديك الوقيته واش كانت la VAE خدامه؟ كانت la VAE خدامه. كانت خدامه. هذاك غلط كنت ما درت. ولكن انت ما درتيهاش، واش حيت البيرو ما قالكش ولا انت ما كانتش على لا، ما كانش على بالي. ما حتى البيرو ما قالوش لك راه ممكن دير la VAE؟ اه. كون كانت عندك la VAE، واش كنتي تكمل مع بيرو ولا تجي راسك لكندا؟ لا، غنجي راسي ونقلب. شنو نصيحتك الناس اللي بغاو يجيو قرايه؟ واش يعني ضروري خصهم يمشيو للمكتب ولا اللي عارف يدير شي حاجة راسو يقدر يديرها؟ لا، شوف، بحكم انك انت شوف. مجرب هذه القضيه. غنقول لك واحد القضيه، اللي عنده الوقت، انا صراحة علاش شفت بيرو؟ حيت ما كانش عندي الوقت، كنت مسافر. ولكن اللي عنده الوقت، حيت دابا صحابي كنعرف دابا صحابي، شحال من صحابي كيقراو معايا في شيربروك، راه كاين اللي جاب 5000 درهم، 4000 درهم. علاش؟ دار la procédure كاملة بوحدو. كاملة راسو. CAQ، ال permis d'études، la visite médicale، دار كلشي راسو. OK، يعني تقدر تطيح عليك رخص. تقدر تطيح عليك رخص، bien sûr. OK. ولكن البيرو. كيسهل عليك بزاف د الحوايج، حيت انت bien sûr ما كتكونش عارف. دابا شنو هو المشكل؟ ان داك ال knowledge الا بغيتي انت تتعلمو خاصك مده. من طبيعة الحال. راه باش تتعلم غير كيفاش تدفع visa visiteur، ماشي étudiant. Visa visiteur خاصك تبقى داخل في داك ال site وتبقى داير وطالع وهابط وتفرج في فيديوهات في يوتيوب. غير الدراري صحاب اللي دفعوا قال لك خدات لهم من 5 شهور حتى 6 شهور. من طبيعة الحال، mais راه دائما تنقولها، اكرم غادي ياكدها، راه اللي قادر يدير شي حاجة لراسو اي يتوكل على الله. يديرها لراسو. ما تحتاجش انك، خصوصا الناس اللي ما عندهمش فلوس ولا الناس اللي وراه هاد اللعيبة هادي اللي كتعكزهم اخي ايوب. Voilà، من عائلة يعني ما بحالهاش، ما عنديش فلوس ما يخلص. ما تبقاش تبكي وتقول انا مشيت عند واحد البيرو غالي. انا من هذا المنبر ولا من اكرم تا هو ياكدها ليا، تعلموا لروسكم وديروها لروسكم، ما تشكيش على واحد اخر. جمع راسك، زير السمطه، وراه ممكن ديروا لراسك، ماشي obligatoire عليك 100% تمشي للبيرو. ونقول لهم واحد القضية اخي ايوب، شي على هاد اللعيبة ديال البيرو. انا ملي جيت لكندا قلت والله تنتعلم هذا الشيء هذا اللي كيديروا هاد الناس، هاد ال skill هادو، ما واش شي حاجة impossible تعلم. بطبيعة الحال. جيت ودابا حاليا تعلمت انني ندفع visa travailleur، visa étudiant، visa visiteur. Donc هنا لقيت راسي ان داكشي اللي دارو راه vraiment simple. صحيح، كاينين des secrets اللي ما كنعرفوهمش حنايا، mais راه كتعرف 90% من هذاك الشيء غادي تعرفو، كتبقى لك واحد 10% كتزقلها. عادي، ما غاديش تسبب لك يعني في هذيك ال 10% كتكمن صراحة في les tuyaux، les lettres de motivation. Voilà. بزاف د الحوايج، كيفاش تثبت الروابط ديالك مع المغرب. Voilà، mais l'application généralement الا كنت انت ديالك واضحة تقدر ديرها كما قال لك اكرم. هو الا عندك وراقي، الا عندك وراقي. عرف كل شيء. خاصك عرف كاع داكشي اللي ممكن يحتاجو. الحمد لله، oui. Mais راه واخا عرف راه ما كيديرش هادشي، عاز راسو اتساع وصافي. يقدر يدير حاجة راسو هو، من الناس راه ما كيديرش ليهم باش ما يمشيش شي واحد يقول مع راسو راه اكرم كيدير هادشي اللي قال غير قانوني. داكشي. بالعكس، هو عارف المعلومات راسو وقرر انه يتعلم هادشي يتعلم راسو. Un skill، فهمتيني؟ تزادت عنده معلومه. كنعطي نصائح للناس. Voilà، كيقول لك. داكشي راه عطيتهم في انستغرام، راه الحمد لله طلع لي compte انا في الاول. By the way، راه غادي نخلي لكم ال compte ديال اكرم في الانستغرام، نخلي لكم في caption لتحت. اللي عنده شي سؤال، خصوصا الناس فاس وكازا، هجموا عليه. الرباط وما جا وراهم، فهمتي؟ الله يسخر. الله يحفظك، مرحبا. حاجة اخرى، بعد ما جيتي لكندا خاي اكرم، دابا انت جيتي étudiant، انا كنعرفك تبارك الله، même pas شهير هذا، mais عرفت عليك بزاف ديال الحوايج. الحمد لله. اشنو تنصح الناس اللي غادي يجوا étudiant؟ شوف، غنصح الناس اللي غادي يجوا étudiant انه اول حاجة ما تمشيش مونريال ولا ما تمشيش تورونتو، ما تمشيش لمدينة كبيره. ما تمشيش للمدن الكبار. ما تمشيش للمدن الكبار. وانا عارف ان بزاف الناس ولا بزاف ديال les étudiants ملي كيجيو كيطمحوا انهم يعيشوا ديك ال Canadian dream. يقول لك نمشي لمونريال، ولكن ملي غتمشي لمونريال راه غتمشي ولكن غتخسر بزاف الفلوس. شوف، القراية فيها اغلى من مدن صغار، حتى المعيشة فيها، لا loyer لا بزاف الحوايج. هذا الحمد لله الحاجة اللي ما طحتش فيها انا. Voilà. وما كنتش، تخيل معايا، ما كنتش عارفه، وملي جيت حمدت الله. حيت مشيت. حيت طحت في بلاصة اخرى. Donc انا ملي مشيت ديك البلاصة اخرى لقيت راسي انني وفرت بزاف الحوايج هاد العام. راه étudiant باش تقدر تشري في العام الاول، تشري طوموبيل وتشري تليفون و Apple Watch وكاميرا وتشري بزاف العيبات وتقدر développer هم، الحمد لله، وتخلص la session الثالثة بلا والديك. تبارك الله، ما عولتيش على والديك باش يكملوا لك la session الثالثة ديالك. Donc هادشي هذا كان loyer لعب واحد الدور كبير. علاش؟ انا مثلا كاين les colocations في شيربروك 300 دولار. الدري صاحبي في مونريال كاري la même colocation ب 800 دولار. لا، هنا مونريال غتلقى ال minimum 500، 550 minimum، بيت مع ثلاثة ولا اربعة ديال الدراري. لا، 550. اربعة خمسة الناس. انا كريت للدراري يعني في ال service اللي كان زعما كتلقى. الدراري تقريبا دابا واش اربعة ولا خمسة اللي كرينا لهم في مونريال، كنلقى ليهم مع جوج ديال الناس، ثلاثة ديال الناس، entre 500، 550 le minimum. مع العلم يعني حنا راه تنقولوا راه عاد عاوتاني اللي بغى راسو. لا، هذيك مثلا هذيك عندك من من 1000 و لا، استوديو غتلقاه ب 900، 1100، يعني استوديو راك عارف شنو هو. صغير والله الا. انا صراحة جربت ال campus في وقيته البرد. ال campus راه بحال اللي كتفرج في Breaking Bad. ديك الفيلم الامريكي. بحال بحال اللي جالس prison Break. وبالنسبة للحياة هنا والناس والجو، ما رايك؟ شوف. ماذا تقول في هذا؟ ماذا اقول في هذا؟ ما هذا يا هذا؟ الجو في الاول صراحه، جيت في l'automne، عجبني الحال. في الربيع. في الربيع. في l'automne زوين. شهر 9، شهر 10. واو، كيقولوا وهذا الشيء زوين. كانوا كيقولوا كندا باردة ودابا كيبان لي الشمس وانا خارج في شورت. امتى غنحس بكندا؟ وصراحة هاد اول عام ليا، اول hiver ليا، ما كانش l'hiver. ما كانش l'hiver قاصح. Vraiment هاد الشتوى هادي. وهاد الحاجة اللي عصبات بزاف ديال les Québécois ولا بزاف ديال les Canadiens، حيت ما داروش les activités d'hiver. ديال ديال l'hiver، ouais. البرد انا بالنسبة لي، حيت مغربي مولف بهاد ال climat، جاني البرد قاصح. C'est vrai. ولكن ملي كتشري حوايج كاين القوانين ديال البرد. شوف، ال bottines ديالك، les gants ديالك، كتشري شوف، étudiant ولا travailleur ولا famille ولا هذا، غتجي غتخسر على راسك في الاول واحد 500 600 دولار حوايج. ما ما تهمكش. ما غتوصلهاش 200 دولار. غادي تمشي ل Village des Valeurs ولا غتمشي la Renaissance، غادي تشري des manteaux ناضيين. هادو les bons، شوف، هادو les bons plans. ولكن انسان اللي باغي يشري عاوتاني la marque جديد وكذا، هادشي غتبرع تخسر على راسك واحد ال montant ديال الفلوس، وديك الساعة manteau ناقص 30، ناقص 40، لانه هو شي برد كتلبس، والله الا كتلبس تيشيرت. ومن تحتو كتحس براسك وكتدخل، واصلا كاع les espaces sont chauffants، donc ما كتحتاجش انك زعما كتمشي وكتدخل. عندك تصحابوا ان كندا راه كتدخل في القسم وكتبقى لابس manteau. راه تبقى لابس manteau. كتدخل كلشي صافي. يشوفك. كتحيد كلشي. كلشي راه كاين، والله الا كنعرف ناس اللي كانوا كيلبسوا شورت، كيلبسوا سروال، هذاك السروال ديال الثلج. Snow pants. هذاك اللي ما كتحس بوالو زعما، لا، كيدخل وفي بحال ديال القسم ال ski. كيدخل القسم وتيحيد وكيبقى بشورت. صافي، سخنات الدعوه. سخنات الدعوة صافي. ولكن الناس التعامل ديالهم. الناس التعامل ديالهم صراحه. كيقولوا les Québécois خايبين. هنا انا غادي نبدا لك بالخدمات. اول خدمة ديالي هي ماكدو. وشوف، هنا فهمت في كندا واحد القضيه، ان الخدمة ماشي عيب، في اي حاجة ماشي عيب، خصوصا انك étudiant. بطبيعة الحال. Job étudiant، حيت في المغرب كيحقروا هذاك اللي خدام في ماكدو ولا اللي خدام في Tim Hortons ولا اللي ما صراحة ما كاينش Tim Hortons في المغرب، ولكن حلات في كازا. حلات في كازا. حلات في كازا. D'accord. مع العلم ان الناس اللي خدامين هنا في ماكدونالد، واخا يعني الناس اللي عندهم 16 عام، 17 عام، وكتلقاه دار الطوموبيله ديالو، ماشي تلقاه شاري طوموبيل ب 2000 3000 دولار. وهنا واحد العقليه، تخيل معايا واحد السيد québécois تلاقيت معاه، قال لي انا بديت الخدمة à l'âge de 15. عنده دابا 30. شوف، عنده دابا 15 عام، وصل فيها ال directeur ديال واحد l'entreprise بلا ما نقولوا سميتها، و à l'âge de 20 ans شرا طوموبيل، à l'âge de 25 ans شرا دار. C'est normal عندهم هنايا. اصلا ملي كيبدا في l'âge ديال انه عنده الحق يخدم، كيفازي على دار او لا كيفازي على business من هنا لقدام. ما كتلقاهش خدام مثلا حيت والديه مزيرين ولا la majorité. كاينين الناس اللي ما تيبغيوش يخدموا بطبيعة الحال، mais اغلبية الناس كتلقاه والديه كيزعموا انه يخدم من l'âge ديال 15، ماشي كيفورسيو عليه باش يبدا la carrière professionnelle ديالو. حتى المدرسة الا لاحظتي تيقولوا لهم في الاخر العام كتجيبوا لنا واحد ما عرفتش نقولها لك، expérience ديال المدرسة انكم خدمتوا. داك ال manager ديالك كينوطيك. كيقول لك زعما راك كي كنتي واش منضبط، كتخدم مزيان، شاركتي، هذيك ال expérience ديالك كيزيدوك عليها les points، كيعطوك ما عرفتش كيتسموا des classes ولا شي تخربيق. ديك الساعة ملي كنت في ماكدونالد في البرتا كانوا كيجيبوا لي الدراري في الاخر ديال العام هذوك les formulaires نعمرها لهم. نعمرهم لهم. وكنعطيهم، المهم كندير مزيان، كندير مزيان، ولكن vraiment حيت كانوا كيتصنتوا، الاغلبية كانوا كيتصنتوا. Donc انا صراحة اول expérience ديالي كانت في ماكدو، تماك فين احتكيت مع les Québécois، ولكن احتكيت مع les faux Québécois. علاش؟ حيت كانوا عيالات كبار، عيالات كبار، بالنسبة لهم حنا باقيين صغار، باقيين رجال. كيحقروك وكيحقروك ويبقاو يعايروك بال québécoise. طاباغويت. طاباغويت كاليت داكشي، ديك المعيار. انا ما كنتش كنفهم في الاول، ملي ما كتكونش كتفهم ما كيكونش ضرك خاطر. كتسوقش. كتسوق. ملي من بعد بديت كنتلاقى مع مغاربة كيجيو يكوموندو عندنا ودرت اصدقاء وهذا، كيشرحوا لي كيولي ضرك خاطرك. انا كندير خدمتي وماشي انا recruté comme caissier، وكيعطوك سير جمع les poubelles، سير دير هادي، سير دير les frites، وهذا كتحكر هنا. لا، اسمح لي، هذه ممكن عندك فيها غلط. ملي كتدخل ماكدونالد كلشي كيدير كلشي. ما كتسماش caissier، كتسمى équipier. Équipier، oui. صافي، équipier. راك واحد الملاحظة غتكون لاحظتها. لا. ماكدونالد اللي خدمتي فيه. هادي راه فهمتها من بعد اخي ايوب. ولكن في الاول انا عند حيت بالي كتحس بها راه شوف، انا عند بالي recruté qu'ici خصني نبقى في تبقى la caisse. caissier. هي راه لا، ولكن واحد الملاحظه، ما عرفتش تكون شفتيها ولا لا، مقارنة انني خدمت في ماكدو المغرب وماكدو ديال هنايا في 2020. المغرب المدير كيبقى مدير، كتلقاه لابس قميجه وكرافطه وجالس في البيرو ما لا. كيتحركش. هنا لا. هنا غتلقى المدير هاز la mop ولا كيخوي ال poubelle معاك. هنا le proprio كيهبط يخدم. من طالع مول الشي تلقاه هاز la poubelle تا هو كيبدل. والله الا واحد مول شي طالياني كيجيب الفيراري، كيدخل كيلبس هذيك اللعيبة بحالنا ديال الراس، كيلبس ديال اللحيه، كيدخل هو la caisse، هو الفريت، هو هادي، هو هادي، ما يريحش. كيدير لك l'exemple. عنده السويع ديالو، كيقضي معاك السويع ديالو، كيبانشي. كيمشي في الحالات. وكيضحك معاك ويلا lâche pas، lâche pas، vas-y، وهذا. اصلا هو كاين ديك كي motiver. ال motivation، ديك التحفيز. واخا كون كانت في المغرب غيقول لك، غيقولوا راه هو اللي رابح، السيف ما يموتيفيني، راه هو اللي كيدخل الفلوس، راه كيعطيني 14 درهم في الساعه. هذيك المشكلة ديال المغرب هو كلشي شي حاضي شي وشي كيحسد شي. وشي ما باغيش الاخر يربح. وشي ما باغيش الخير للاخر. ما عجبكش خدمه، خرج في حالك، يربح ولا ما يربحش، هو مول بطبيعة الحال c'est normal غادي يربح. انا علاش حل هو اصلا ديك la franchise ولا ديك باش يربح ال business؟ منها من طبيعة الحال. Exactly. عنده ربح مادي. وشوف انت فاطمة باش تبقى تدوي على داك الشخص ديال بحالو. توكل على الله. عفط. اللي قال لك المخير في خيرك ركبوا. ركبوا، exactly. بين. والحمد لله، احتكيت مع les Québécois تماك صراحه. شنو اللي تعلمت؟ كيفاش تعلمت ال québécoise بالسمع. عقلتي كيخدموك service au volant، كيديروا الفيكاس. drive-thru. drive-thru، كيخدموك service au volant، كتسمع، انا ما كتفهم والو. كنفهم والو. كتقول لي مثلا هذا madame s'il vous plaît répétez شنو وكتزرب. دابا المشكلة ماشي كيدويو وهضرتهم واضحه، لهجتهم وكيوخروها بديك اللو لو. لا، s'il te plaît، lâche pas، lâche pas. لا، please. ملي مثلا شي واحد شي شارف كطيح فيه، كيبغي tabarnak quel service. وانا راه c'est normal، واش انا راه étranger؟ انا ملي كان وديك الساعة هاد صراحة drive و la caisse خلوني نتعلم. بطبيعة الحال ما تهربوش من الناس اللي غيجيو، وما تهربوش من ال contact ولا الاصطدام معاهم وانا في اللغة. اصلا كان ال domaine ديالي زعما راه ال business، خصني ال relationnel وخصني ندير l'étude du marché québécoise. حيت انا déjà ملي مشيت للميريكان شفت هذيك شهر ونص l'étude du marché شنو محتاج. راه ماشي كنمشي، راه كنقرا ولكن كنوطي. مثلا كيبان ليا كاينه une faille عندهم في هذا le système خصو يتقاد، عندهم une faille هاد ال business اللي خدام، مثلا ال restauration fast-food، les Nord-Américains كياكلوا بزاف fast-food، شي حاجه. دوك القوالب كتقيدهم باش نهار مثلا طاح لي في بالي نمشي نحل شي business بديك القنت. عارف مشيت للهند، ماكله خدامه، les hôtels، هذا كتشوف كتنوطي باش كتعرف راسك انه ان شاء الله من القدام تقدر تحل des franchises. من طبيعة الحال. ماشي هادشي تنفكر فيه، الحمد لله. شو دابا با اكرم، واش تقول الناس تجيو لكندا ولا ما تجيوش؟ لا شوف، عندك الاستطاعة ديالك تجي لكندا. انا نعطيك ثلاثة ديال الاختيارات. اختيارات. كندا ولا امريكان؟ كندا. كندا ولا اوروبا؟ كندا. كندا ولا المغرب؟ كندا. علاش كندا؟ انا اكدت لك عليها بثلاثة المرات. علاش؟ حيتاش كندا الصراحة لقيت فيها الامان والاستقرار. الجو يعجبك ولا ما يعجبكش، كاينه la solution ديالو. في الجو حاجة لا تغير، donc في الصيف كندا كتولي جنه. صحيح، تكون زوينه. Les études هنا طالعين وكيعطوك valeur partout au monde، في العالم كامل ديبلوم معترف به. كتكون انسان اللي كتعلم بزاف الحوايج، العقلية ديالك كتديفلوبا بزاف. ما واذا كنتو عارفين ان اغلبية الحكومة اللي كاينه دابا في المغرب قراو في كندا، على راسهم عزيز اخنوش. انا راه كنقرا في الجامعة اللي تخرج منها عزيز اخنوش ومولاي حفيظ العلمي، فهمتيني؟ واش تصورهم مع القين بزاف ديال الناس في ال gouvernement ديال المغرب. دابا حاليا في ال gouvernement اللي طالع قراو في كندا، عندهم هذيك العقلية ديال هنا، حيت جاو احتكوا مع les Canadiens ولا les Québécois ولا داو، عرفوا شنو هذا ومشاو، وداك ال knowledge اللي خداو استثمروه في المغرب، باش كتشوفهم دابا في des postes اللي واعرين. فهمتيني؟ donc هنايا كندا كتبدل لك العقلية ديالك 360 درجه. ما كتقولش لك سمح في الدين ديالك كما عند بزاف ديال الناس افكار غلطه، كيقول لك لا راه غنمشي نولي يهودي ولا نصراني ولا هذا. ما كتقولش لك هذا، غير كون correct مع الناس وما تادي حتى واحد، سير جنب الحيط كما كان كيقول لي الوالد، قال لي صيفطتك pour une mission قضيها، وديك الساعة ملي تقضي ال mission ديالك بغيتي تبقى الله يسهل عليك، بغيتي ترجع لبلادك دير شي حاجة الله يسهل عليك، بغيتي تمشي لشي بلاد اخرى راك انت حر. فهمتي؟ زعما كندا انا كنشوفها كباب بزاف د البيبان. علاش؟ حيت الحمد لله انا كما قلت لك ملي جيت هذا العام هذا راه قديت انني نخلص voyage راسي، مثلا هذوك les voyages خلصهم عليا والديا، غنخلص voyage راسي لفرنسا. اول مرة غنهبط l'Europe، مشيت في شهر 4 وشفت l'Europe، وهذوك خوالي اللي ما كانوا كيقولوا لي هذا، مشيت عندهم الديور صراحة سلمت عليهم وما جلستش معاهم. انت واحد l'exemple زوين في العائلة انه كيعتمد على راسو، راه ما خصنيش. Exactement. راه شوف، راه باش تسمع الوالد ديالك راه فخر كبير هذا. راه ملي كتسمع الوالد ديالك كيقول لك في appel vidéo: صدقتي يا ولدي. طلعتي. صدقتي، هو كيقول لك صدق. علاش؟ حيت ما نكذبش عليك اخي ايوب، انه كنت كنفيق الصباح كنلقى 200 400 درهم تحت المخدة. الواحد اخر بلاصتك كان غادي يستغل ديك الفرصة وغادي ينحرف على الطريق. Exact. انا الحمد لله انت ما خليتيش داك الشيء يعني يضيع. ياثر عليها وهذا. خليتيه مع ذلك انه كسبتي الثقة ديالو وما ضيعتيش الثقة ديالو ان الحمد لله، bien sûr. اخوان، كما قلت لكم غنخلي لكم انستغرام ديال اكرام. القصة ديالو راه vraiment باقية طويله. باقية طويله. حنا وصلنا دابا presque ساعة و20 دقيقة ولا ساعة و15، spontané، بلا مونتاج بلا والو. غادي نمشي غادي نلاقي واحد مع واحد، ندير فيه غير الصوت ونحطها. باش تعرفوا ان الشيء اللي كان تيهضر عليه راه ما موجد ليه ما حتى شي حاجه، داكشي جا spontané، كيخرج من القلب للقلب. Bien sûr. الهدف ديال هاد les histoires كاملين بطبيعة الحال هي تعرفوا الناس منين دازوا، ممكن دير بحالهم، ممكن تستافد من الاغلاط ديالهم. كما فهمتوا من اكرم تبارك الله راه مشى لامريكا، من بعد قرر انه يجي لكندا. كاين بعض الناس باقي عندهم هاد التشويش واش نمشي كندا ولا امريكان. ها l'expérience ديال اكرم تقدر تستافد منها وتعرف تقدر تساعدك واحد شويه. انا مشيت لهنا ومشيت لهنا والحمد لله مشيت l'Europe، مشيت l'Asie، ودابا تنفكر عاوتاني غتكون عندي واحد المشيه لاسترالي. عندك شي chaîne يوتيوب اكرم؟ عندي chaîne يوتيوب ولكن كنت حبستها، حيت شوف، ملي كتكون مسالي قبك تقدر دير هادشي، ولكن القراية ما كتقدرش تجمع مع اليوتيوب، مع بزاف ديال الحوايج. كندير l'influence و l'influence هذوك les réels ولا داكشي كنلقى لهم الوقت، ولكن ملي كتبغي دير فيديوهات في يوتيوب خص داكشي يكون مخطط ليه، كتابه، سكريبت، وعاوتاني خاصك تختار كل نهار. راه ماشي غير week-end غتقول week-end صافي نخصو اليوتيوب، راه خصك بعض المرات تضرب سيمانه وانت كتفكر في l'idée وعاد تمشي تصورها وهادي، donc ça prend du temps. ولكن عندي une chaîne يوتيوب راه لايح فيها des vidéos، صراحة نقدر نعطيها لهم. شي كلمة اخيره؟ شوف، شي كلمة اخيره، اللي عنده الاستطاعة انه soit يجي يقرا ولا soit يجي يخدم في كندا ولا في ميريكان ولا اي دولة حول العالم، يخوي المغرب في هاد la période هادي. ماشي ما حدهم مازالين ما سدوش. غنقول لك علاش مازال ما سدوش، حيت دابا هنا مثلا في كندا كتكون ناعس كتفيق كتلقى قانون جديد. وبالمناسبة الحمد لله انا جيت نهار قبل من الزلزال، هاد الحاجة هادي اللي صدمات خويا ايوب، وانا هاد الحاجة هادي فرحاتني. علاش؟ حيت دابا سرعت لي une procédure ديال داكشي الحمد لله اللي فكرت فيه وما فكرتش فيه، ما كانش هو الهدف ديالي. كان الهدف ديالي هو نجي نقرا الماستر ديالي عاد نشوف حاجة اخرى. ولكن القلب الطيب ديما ربي كيسخر ليه الله شي حوايج. الحمد لله من نهار جينا والله الا كنعاونوا الناس وهذا. ودابا راه والله الا جاو جوج ديال الدراري من المغرب visa touriste ودبرت لهم على des contrats de travail. جاو شحال من واحد وكتقاتل معاه، soit يهبط عندك شيربروك كطلع عند الموريان. زعما تنديرو الجهد مع اي واحد، وزعما نوريك انستغرام ديالي كنجاوب كلشي، كاع الناس اللي تيصيفطوا تنجاوب، ما عنديش مشكل. علاش؟ ما توقفش عندي. هذا مثال الشاب المغربي اللي قلبه عامر بالخير تيبغي يساعد، ماشي اللي تيجي تيبلوكي صحابو ويبلوكي نمرتو ما يجاوب حتى شي واحد. بطبيعة الحال راه تيجاوب في قدر المستطاع، ما يمكنليش يجاوب 100,000 واحد، راه تبارك الله 128,000 واحد في انستغرام، mais تيحاول يجاوب لهم maximum possible، وهادشي شي حاجة زوينة. با اكرم، شكرا لك بزاف. الله يحفظك اخويا. وشكرا على الوقت ديالك. ضروري، راه قصة زوينه. الحمد لله. زعما انا كما قلت لكم، الا كان شي واحد بغى يجي لكندا راه ما يحرمش راسو وما يتخلعش، حيت بزاف الناس كيخافوا غير من اللورا. لا تخاف من حتى شي حاجه. ولا يرفضوني. راه كنعرف بزاف الناس اللي رفضوهم ثلاثة المرات. او عاود ما وقفش ما وقفش. علاش؟ ما حد كاين الامل وما حدك عايش اخويا ايوب، راه كاين ديما. ديما الجديد، والرزق ما تعرفش امتى غادي يجي. امتى غيكتاب، حيت كلشي بالمكتاب. كان قلبك زوين راه الله سبحانه وتعالى غيسر لك وغادي توصل لداك الشيء اللي بغيتي. كنتي كتحقد على البشر وكدوي في هذا وكتقول في هذا، فالله راه كيشوف. راه انت العبد ديالو كيقول هذا الشخص هذا راه ما يستاهلش هادشي، الا عطيتو راه غيزيد يطغى. غيزيد يطغى من طبيعة. فهمتيني؟ ايوا هادشي اللي كاين. وكنا حنايا اليوم مع السي ايوب، دازت الصراحة فرصة سعيده. فرصة جميله. فرصة جميلة ومعرفة خير، فهمتيني؟ ومازال تشوفوني ان شاء الله مع السي ايوب من القدام. راه انسان حلو كما كيقولوا، زعما انسان طيب، لا هو لا العائلة ديالو، الله يخليها ليه والله يخليه ليهم والله يخلي ليه الام ديالو. انا عارف مدى الحب ديالو للام ديالو. ومن هذا المنبر كنقول لكم كنبغيكم كاملين، تهلاو في السي ايوب، تهلاو فيه حتى هو، نتسناكم في انستغرام. الله يحفظك، تبارك الله عليكم كاملين، وفرصه سعيده، ساعة سعيده. وهاكي وهاكي. لا.